اليوم حابة أقدم لكم وصفة حمص متبل. بس قبل ما نبلش بتطبيق هالوصفة لازم أول شي انقع الحمص. الحمص بده نقع شي 10 ساعات 12 ساعة حسب الجو. بس قبل ما أشعكم كيف رح نعملهم، بتمنى تشتركوا معي بالقناة وتكبسوا على اللايك وتعملوا شير الفيديو. وهلأ رح أشعكم أول شي كيف بنبلش بنقع الحمص. انا بدي اعمل هالمره كميه كبايه ونص حمص. انا عندي هون الحمص ناشف يابس. هيدي كبايه وهيدي النص رح اعبيها قدامكم. كبايه ونص حمص لازم حطلن مي كتير. هيدا بسع 4 كبايات وانا عبيته لفوق، يعني بدكم تقولوا 4 كبايات ونص مي عادي مش سخنه. هلا بتركهم هيك منقوعين لبكره الصبح، يعني بين ال10 ساعات و12 ساعه لازم انقع الحمص، وبكره فرجيكم وقت سلقه. وهلا رجعت لكم من بعد 12 ساعه نقعت الحمص. هلا بدي فرغ المي عنه وبدي احطه بطنجره سلو كوكر لحتى اسلقه. هلا رح حطه هالحمص اللي نقعته ولحط عليه مي مغليه. وهلا بدي غطي الطنجره. هلا انا رح اسلق الحمص بهالطنجره هيدي بسلو كوكر. لحطها مشان 8 ساعات على الهاي، وبعدين الصبح بس بدي تبلها برجع بصوركم. وهلا رجعت لكم من بعد ما نقعت الحمص. انا هيدا الحمص كان عندي اياه حب ناشف، نقعته وسلقته. نقعته مشان 12 ساعه ورجعت سلقت الحمص، حطيته بسلو كوكر يعني بالطنجره يلي بتطبخ على مهله بطيئه مشان 8 ساعات على الهاي. وهلا بدنا نتبلهم انا وياكم. الحمص عندي اياه سخن، لحتى لي تبل الحمص لازم تكون الحبه سخنه، يعني لازم يكون مسخنته بميته مصفيته. هون عندي انا ربع كوب طحينه، مشان اعمل الحمص بحاجه لطحينه. وعندي ربع كوب مي. وعندي هون ملعقه كبيره ملح، بس الملح لحطه شوي وشوي عقد حاجتي. بدوق قديش بحب الملح بحط. وهون عندي انا 3 حبوب تلجة. التلج بنحطه مع الحمص لحتى يفتح له لونه، ليعطيه لون على ابيض. وهون عندي حامضتين. هلا رح اعصر حامضه وحده وبشوف قديش انا بحاجه لحامض وبزيد، يعني الحمص على الدواء كل واحد حسب ما هو بحبه. وهلا رح نبلش بطحن الحمص. وكمان مشان الحمص المتبل في منهم بحبوا معه توم، انا رح احط حص واحد توم. وفيكم كمان اذا التوم ما بتحبوه او بضركم فيكم ما تحطوا توم، لانه الحمص بطحينه بيتاكل مع توم ومن دون توم. وانا هلا رح فرجيكم قديش الكبايه ونص حمص يلي كانت ناشفه، يعني حب ناشف. من بعد ما سلقتهم، من بعد ما نقعتهم سلقتهم قديش طلعوا لي. هاي اول كبايه ملانه رح احطها هون قدامكم. رح ارجع عبي تاني وحده بس لتاخدوا فكره قديش الكبايه ونص بتعملكم. هيدي تاني كبايه. وهاي تالت كبايه، يعني بيعملوا لي 4 كبايات. وهي بتعبي كبايه. الكبايه ونص عملوا لي 4 كبايات حمص منقوع ومسلوق. وهلا مع الحمص رح ننزل حص الثوم. هلا رح اعصر اول شي حامضه وحده واطحنها مع الحمص وبدوقها، اذا بدها اكثر حامض بزيد. هلا عصرت هون حامضه، هولي انا ما بكبهم بنفضها هون. وهلا هول بدي احطهم فوق الحمص. بحط الثلج بدي اطحنهم مع بعضهم.
وهلا من بعد ما طحنتها شوي مع بعضهم بدي هيدي ملعقة صغيرة، رح بلش بملعقة صغيرة ملح، ورح زيدها هيدي عندي ربع كباية مي، لحط نصها تقريبا، يعني نص كمية المي، ورح اطحنها. وهلا من بعد ما طحنتها مع بعضها لازم دوق لشوف شو بحاجة، اذا حامض او مي. انا حاسة انه بحاجة لشوية حامض، وكمان بدي زيدها شوية مي، يعني كمية المي اللي كنت حطيتهم لازم فرغهم، وبدي اعصر لها نص حامضة وارجع اطحنهم مع بعضهم. بعد بدي اعصر لها هيدي، وهول انا بحطهم كلهم. وهلا بدي احط الطحينة، وهلا بدي اطحنهم كلهم مع بعضهم. وهلا لازم كمان دوقها ولا شوف شو عايزة. بعد عايزة رشة ملح صغيرة، يعني هيدي نص ملعقة صغيرة، نص ملعقة صغيرة لحط لها اياها. وانا دقت الخليط تبع حمص بالطحينة، لقيته بعد بحاجة لملعقتين طحينة، ملعقتين كبار، رح زيدهم دغري ملعقتين كبار. هاي وحدة وهالتانية. وهلا بعتقد صار عنا جاهز الحمص بالطحينة. واكيد الحمص بس يسقع بيجمد. هلا انا عندي الحمص كتير سخن لاني كنت غليته على النار، هلا بس بده يسقع رح يجمد. وهلا خلص عنا صحن الحمص، صار جاهز للاكل، بس بدي احط له زيت زيتون. بتمنى يكون نال اعجابكم، وكمان بتمنى تجربوه وتخبروني كيف طلع، وما تنسوا تشتركوا معي بالقناة. اذا حبيتوا طريقة عمل الحمص كبسوا على اللايك بليز، والف صحتين.